الشخير ما عنده حتى شي علاقه مع العمر. كاين اطفال يمكن لهم يشخروا، وكاين اللي عنده 17 18 عام يمكن له يشخر، وكاين الانسان اللي مسن يمكن له يشخر، ما عنده حتى شي علاقه مع السن. الشخير عنده علاقه بجوج المسائل. عنده علاقه مع الناس اللي عندهم زياده في الوزن، لما الانسان تيكون وصل 30 40 50 عام، لما تيكبر ما تكون عنده زياده في الوزن. واما تيكون عنده واحد ماشي مالفورماسيون، تيكون عنده الفك ديالو تيكون عنده داخل ديزون اون مالفورماسيون اناتوميك. تيكون عنده اما اللسان تيكون كبير، واما اللوزتين الحلاقب تيكونوا كبار، واما هذا الفك التحتاني تيكون راجع للور. واخا الانسان يكون ما غليظش يمكن له يوقع له هذه المسائل. والاطفال بالخصوص اللي كان عندهم الشخير تيكون عندهم دوك لي زاميغدال تيكون عندهم منفوخين. دونك هذه المساله ديال الشخير ما عندها حتى شي علاقه مع العمر، ولكن هي تتكثر لما تتكون زياده في الوزن. ولكن الشخير المشكل ديالو ماشي هو الشخير بنفسه. المشكل الشخير الاساسي هي الانسان تيكون تيشخر تيوقف ليه التنفس، وهنا تيوقعوا مضاعفات على الجهاز ديال القلب والجهاز التنفسي. الخطوره الكامله تتكون لما الانسان تيكون تيشخر وتيوقف التنفس على بغته، تيكون ناعس وعلى بغته تيوقف ليه التنفس وتينوض باش يقلب على النفس ديالو. هنا تيخص جوج المسائل. المساله الاولى تيخص التشخيص ديالو. كاين بعض الالات اللي تعملوا الاختصاصيين بالجهاز التنفسي، تنديروا واحد الاله كنا بلا بوليغرافي فونتيلاتوار اللي تقولنا شحال الانسان تيشخر، واش يوقف التنفس، واش داك التنفس مأثر ليه على الجهاز، على الدماغ ديالو، على الدم ديالو، لان تكون ليبوكسي سيتادير الكونتيتي ديال الاكسجين تتنقص لما الانسان تيوقف التنفس. هنا لما تنشاهدوا بان عنده داك الوقفان ديال التنفس بكثره، كاين العلاج كون ابل لا سيباب او لا بريسيون بوزيتيف. كاين واحد الماكينه، واحد الماسك تعمل الانسان تعمل البريسيون. وفي بعض الاحيان واخا تنعمل داك لا بوليغرافي فونتيلاتوار ما تنشخصوش، وديك الساعه تنعملوا واحد الفحص كي بلو بوسي كون ابل لا بوليسونوغرافي اللي تتقولنا شحال الانسان تيوقف ليه التنفس ديالو، وكذلك واش مأثر ليه على الدماغ، لان الانسان تيكون تيشخر ما تيبقاش يتنفس مزيان، ما تينعش مزيان، ولا ما تينعش مزيان تينوض مقلق وتيكون دائما بين النعاس. ديك الساعه لا بوليسونوغرافي تتقول لنا واش هذا السيد ما نعش كافي، واش داك الشخير وداك وقفان التنفس مأثر ليه على الدماغ ديالو. ديك الساعه تنديروا الكشف وتنعطيو ماشي الادويه ماشي الدواء، تنديروا واحد لاباغي اللي تجعل بانه داك الشخير ما تيبقاش، والانسان تيرجع في احسن ما يرام في الصحه ديالو.